بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندي شروة بوتات، هذا كله بوت. طبعا الشكل مالته كلش حلو وايضا صيفي، يعني مو ثخين ولا بيفرو، يعني بالشتاء بالصيف يلبس ماكو اي مشكلة. تعالوا نشوفكم البضاعة. نبدي من اول شيء. طبعا الجودة خيالية، هذا كله جودة عالية، هذه ماركات صينية. الزوج ب5 دولار، اقل كمية واحد كرتون، الكرتون بيه 20 زوج، وهذا اول زوج طلع وسخ. هذا اول زوج طلع وسخ شوية تراب، يعني مو غير شيء. شوف شلون حلو، طبعا كله جودة عالية، كله جودة عالية، والبطانة مالته كلش حلوة، وكل زوج يجي بعلبة. هذا الكرتون هذا اللون. عندي هواي موديلات وهواي قياسات، مو كلش هواي، تقريبا شيء يمكن فد 7 او 6 موديلات. الجودة مالته درجة أولى، خفيف، القاعدة مالته جيدة جدا، يعني صراحة البضاعة ممتازة، حتى الكراتين مالته فد شيء كلش حلو. تعال نروح على اللون اللي بعده. طبعا قياسات 39 إلى 44 مختلطة، قياسات مختلطة مخربطة. اذا واحد يعجبه يختار موديل واحد عادي، ماكو اي مشكلة. طبعا على فكرة هذا، شوف هذا القالب مالته، الموديل يختلف عن هذا، لكن اللون مشابه مثل ما تشوفون. الفرق هنا عندك هنا اللون الاسود كلش حلو، جودة ممتازة. باع الكرتون مالته. هذا ايضا لون اسود، غير موديل، مشابه لهذا شوية، اختلاف بالشغل مالته، اختلاف هنا عندنا. هذا ايضا اسود لكن الحلقات مالته مختلفة، التصميم شوية مختلف، كلش حلو. هذا شامو، طبعا كله خفيف، والبطانة مالته كلش حلوة بدون فرو، خفيف الوزن، والجودة مالته حلوة جميلة، فشي راقي كشكل ككشخة. انا تمنيت القى قياسي بس يعني تعرفون انا رجلي شبح. اللي بعده هنا بعد عندنا هنا عندنا الوان اسود، نفس الشيء ذاك، هذا نفس الشيء نفس الموديل. هنا عندنا غير موديل. هذا صراحة اني اموت على هيك، اموت على هيك لبس. شوفون شلون حلو، جودة ممتازة. هاي كلها تصفية ماركات، عرفت شلون؟ هاي عندي تصفية ماركات. يا بالبرد يا بيه تتحرك. شوف الداخل مالته بقى كله جودة عالية. والله البرد موتني. شوفوا شلون حلو قاعدة مالته. هذا 42. من اقول لك جودة عالية، جودة عالية. انا دائما اقول لكم هذا وسط، هذا جيد جدا، هذا جودة عالية. صراحة هاي البضاعة كلها جودة عالية، واقل كمية تاخذ واحد كرتون. يعجبك هذا الموديل قل لي ياسر انطيني بس هذا الموديل، انطيك موديل واحد بالكرتون. يعجبك مختلط انطيك مختلط، بس ما تقول لي انطيني موديلين ثلاثة بالكرتون، لا. لو تقول لي مختلط انطيك مختلط، لو تقول لي انطيني هذا الموديل انطيك هذا الموديل. اما البضاعة صراحة شيء احلى من شيء. يعني هسه هذا شوف شلون حلو. تعال نشوفك بعد عندي موديلات. عندي هذا الزوج ب5 دولار، اقل كمية تاخذ واحد كرتون، الكرتون بيه 20 زوج. قياسات مخربطه، يعني من 39 الى 44، بس ما اعرف من القياس اللي يجيك اكثر من القياس اللي يجيك اقل، بس احاول ارتب لكم القياسات. لهذا السبب هي البضاعة انا مشتريها رخيصة، هاي يسموها قياسات مكسرة مو قياسات كاملة. شوف هذا شلون حلو، هذا نفس هذا الموديل لكن غير الوان. اي طاجيه، اي نيتشيت صدى، اي وبيض. شوف هذا قريب عليه، شنو قريب عليه؟ مثل الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء. هاي شوف، هاي اكثرها ماركات بعض، اكثرها ماركات، هذه اكثرها ماركات صينية. ومن اقول لكم ماركات صينية، الماركات الصينية عندنا دائما فشي top، يعني هذه احذية عالمية تعتبر. شوف هذا اللون روعه صراحة. شوف هذا شتاء او صيف يلبس، خفيف مو ثخين من هنا. بعد داخل مالته تشوفونه شلون شغل، يعني متعوب عليه صراحة، روعه. اتمنى هيك القى قياساتي. هذا الاسود صورت لكم اياه. بعد عندنا يمكن لون واحد، اي بعد عندنا بس هذا اللون. هذا يجي بيه فرو. هذا ايش قد؟ 44. خشن هذا. هذا الموديل يجي بيه فرو، ما اعرف ايش قد قياسه، تلقى اربا وتوصو شو بس الص شو الص. 4. 44，45。呀，大姐，285多少？44吗？285是多？ 285啊。啊，我都没听过285。 285。我看是26是。 270是44，275是。那是45。应该45。معقولة هذا 5؟ 47。 بوكنن. معقولة هذا قياسي؟ هذا كرتون واحد عندي بيه فرو، الباقي كله بدون فرو. اتمنى يطلع قياسي. 285。 اوه 45。 啊？ قياسي 45。 45。 ايه قياسي روعة صراحة。他说47码。 يا ما 47码，但是ما 47码。قياسي يخبل. بس ما اريده. اريد انا هذا العزيز، هذا صار له عمر وياي، هندونيين قويتشي وبياتقه. ضحكت ضحكت، هذا صار له سنين وياي. الزوج ب5 دولار، اقل كمية تاخذ لك 20 زوج. يعني الكرتون ب100 دولار. كل الموديلات بدون فرو، انتم شفتوها. والله 谢谢你. ما عندي بس هاي الكمية، يعني هذا باقي كرتونين، هذا 3، هذا 5، بس هاي الكمية كلها اللي عندي. شوفوها، هاي خاطها من مصنع تصفية ماركات. 2 4 6 8، 2 4 6 8، 10 20 30، تقريبا شيء 34 كرتون كلها. واذا واحد ياخذ الكمية كلها اسوي له خصم. اذا واحد ياخذ الكمية كلها اسوي له خصم. اللي ياخذ كرتون، الكرتون ب 100 دولار ب 20 زوج، واللي ياخذ الكمية كلها اسوي له خصم. ايش قد الخصم؟ على الخاص مع الموظفين، وانا بخدمتكم. البضاعة صراحة خيالية كجودة، انا ما ابالغ بالكلام، دائما اقول لكم، يعني انا سابقا بثيت لكم على شر وقلت لكم جودة عالية، وبثيت لكم على شر وقلت لكم لا عادية، وبثيت لكم على شر وقلت لكم وسط. فمن اقول لك انت انتبه على كلامي، من اقول لك شيء top يعني top، يعني فالشيء بالقمة. شوف الموديلات، انا تعجبني هاي الالوان بالخلف اسود، شوف الاسود، شايفين؟ الف خير ان شاء الله. وهاي كلها شروات ياسر بابا في خدمتكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله، مع السلامة.